هذا l'éclairage نتاعنا اليوم. شبيني حمرت؟ واو، نشوفوا fond vert، fond vert حسيلو. On fait avec les moyens du bord. Merci pour votre indulgence. عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم dans cette nouvelle vidéo. Alors, une nouvelle réaction بعد ال manche نتاع le 15 ديسمبر اللي صارت في كارتاج نتاع drift bien sûr. ما يخفى عليكم شيء، المرة هذيا ريتو ال vlog، كنت حاضر sur place وعندي برشا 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 des réactions باش نبارتاجيهم معاكم. Donc قبل ما نبداو les réactions حبيت نعمل en fait un petit disclaimer و quelques petits remerciements على خاطر فما برشا عباد عاونوني لازمنا نذكروهم، معناتها ما ننساوش العباد اللي تعاون وتقف وكل شيء لازمنا نحكيو عليهم. اول حد حبيت نحكي عليه ال fédération اللي كيما قلت في ال vlog، رغم اللي نعملوا des vidéos réaction، des vidéos ننقدوهم ونقولوا باهين خايبين زايد ناقص، هذا تتحسن هذه ما تتحسنش. وقت اللي كلمتهم quand même على un badge média قالوا لي oui bien sûr تلقى badge كي يستنى فيك avec grand plaisir. Donc ils ont joué le jeu، merci ليهم. Même si نختلفوا معاهم في برشا حاجات، mais هذا ما يمنعش كل حاجة في بلاصتها. يعملوا حاجة باهيه نقولوها، يعملوا حاجة خايبة نحاولوا نقولوا لهم كيفاش يحاولوا يصلحوها كان حبوا bien sûr. و c'est le principe du jeu، و ils ont vraiment joué le jeu، donc merci beaucoup. Un très grand merci زاد ادم مجبري اللي وقف معايا عاوني وصور une très grande partie نتاع les runs في ال finale وكل شيء، sauf que الدنيا بدات تظلم ولا فما برشا bruit في l'image ولا فما برشا pixelisation درا كيفاش، معناتها les rushs ماهمش برشا برشا exploitables malheureusement، mais merci quand même وقف وصور معايا ومعناتها il était là معناتها باش يعاوني en fait في ال réalisation نتاع ال vlog اللي تعدى déjà، و pour plusieurs rushs خليتهم عندي ك archives. Un grand merci زاد لسيف الدين، سيف الدين من سكاي ميل الناس الكل تعرفوه، اللي هو صور برشا حاجات on board اعطاهم لي معناتها وبعثهم لي باش نجم نهبطهم. Bien sûr شاورت العباد اللي ما عندوش معناتها هو la possibilité باش يشاورهم، donc الناس الكل ils ont joué le jeu aussi باش عطاوني l'accord نتاعهم. Et un grand merci ليكم معناتها كيف تقول لي bien sûr دار دارك merci beaucoup vas-y y a pas de souci هبط vidéo، ben merci beaucoup. لوغال، عمر درويش، معز الهادف اللي كي سالتهم وقلت لهم est-ce que قالوا لي oui oui bien sûr y a pas de souci. في موضوع اخر malheureusement ما عنديش le setup habituel نتاعي، donc oui effectivement نخدم ب un fond vert. Le fond vert il est vraiment improvisé ملحفه voilà، ما فماش y a pas d'autre terme. Bien sûr j'ai pas un vrai fond vert اما ميسالش، ما عنديش les conditions تاع العادة اما ميسالش زاده، ما عنديش ordinateur باهي باش نجم نعمل montage، donc يقعد 80 سنة. Donc وسعوا بالكم معايا واصبروا شوية le temps اللي الفيديو تكمل وكل شيء. وسكاي ميل كان عندك ordinateur باهي نتاع مونتاج قل لي صاحبي. Avant de continuer, كانك تتفرج فيا pour la première fois، أنا اسمي فاهم محمد علي، ex-pilote Tunisia Challenge، و ma chaîne Mille Vlogs est dédiée les sports mécaniques, le sim racing et surtout les vlogs. Alors abonne-toi si tu veux me soutenir. نرجعوا المرة هذه في les points positifs زاد les streams. بالنسبة لل stream فما 3 grands points positifs. Alors le premier point positif اللي هو معناتها les pilotes كيف يلعبوا عندهم اساميهم على جنب، même si بقلوتي قلت له في اسمه mais c'est pas grave ça arrive. Par rapport اللي قبل اللي ما كنتش تعرف شكون فلان شكون هو voilà ما aujourd'hui كل pilote يهبط عنده اسمه على جنب et ça c'est magnifique. بعد ما يكمل ال run نتاعو عندك un petit replay en attendant الكرهبه اللي بعد ولا ال pilote اللي بعد، عندك un petit replay entre-temps اللي يخليك au moins ما تقعدش في un écran fixe هكا تستنى حتى لين يخرج ال pilote ولا حتى لين يكمل ال speaker. Speaker قاعد يحكي فما un petit replay يخلط directement، يوفى ال replay يخلط ال pilote يهبط directement et ça c'est un enchaînement magnifique. J'adore j'adore j'adore. تحس اللي فما معناتها un petit brainstorming صار معناتها في حكاية streaming وفما plusieurs points اللي تبدلوا et ça franchement bravo. في streaming زاده فما le point نتاع ال replay، تنحاو les waiting screen نتاع 4 سوايع وساعتين وساعة ونص وساعة نتاع waiting screen وهي كرهبه 3D modèle 3D يدور. Aujourd'hui ولا فما un replay نتاع ال qualification، في عوض ما نلقاو un waiting screen على stream نلقاو plutôt un replay نتاع les runs نتاع الناس الكل ويتعاودوا وكل شيء و sur plusieurs plans و sur plusieurs caméras et ça c'est magnifique. Sur un autre plan حبيت نقول لكم برافو زاده pour l'initiative نتاع فوج الكشافه فوج سكره. Ouais c'était une très bonne initiative، هكا تشوفهم كيفاش عاملين الفازات وكل شيء ولا minute de silence وكل شيء، c'était vraiment magnifique. هكا un petit clin d'œil وفازه هكا وتدخلوا plusieurs معناتها disciplines وفازات وعباد وكل شيء. C'était magnifique, ça vraiment bravo. عجبتني على الاخر l'initiative, c'est une très très belle initiative. Sur un autre plan, المرة هذيا il y a deux voitures معناتها من club بنغازي و une voiture دزيرية. Alors c'est une très très belle initiative. En fait, à part le championnat نتاعنا فما معناتها un deuxième championnat side هكايا side championnat على جنب. C'est magnifique. انا je trouve اللي c'est magnifique على خاطر هكا يخلق هكا جو فهمتوا تولي تخرج شويه من national وتولي تمس l'international حتى لو كانوا هما جيران, mais c'est déjà معناتها pas mal du tout. J'adore, j'adore. Sinon, في les points positifs زادا, l'album نتاع ال fédération, l'album Podium. Album Podium يهبط وحده قبل التصاور نتاع l'événement تفهم بيه en fait شنو هما les podiums شنو هما وينهم les coupes شكون اللي هز شكون الاولاني الثاني الثالث au moins تفهم هكايا وما تضيعش في 496 images, si je dis pas de bêtises. L'album اللي هبط بعده فيه 496 images, donc يخرج album Podium وحده, ça fait énormément plaisir. في 10 تصاور تفهم en fait معناتها تعمل لك un résumé نتاع l'événement نتاع drift, et ça vraiment bravo. Je sais pas كان سمعتوها وبدلتوها خاطر معناتها il y a eu une petite كيفاش نقولوها réaction par rapport à ça المره اللي فاتت, mais si c'est ça, vraiment bravo. اول حاجه حبيت نحكي عليها هي ce qui s'est passé بين ال qualification وال finale هذيك معناتها la partie اللي صارت فيها برشا retard نتاع وقت وكل شيء. الحاجه اللي معناتها خليت هكا بدات الدنيا تظلم وبدات معناتها برشا هكا stress برشا tension برشا عباد معناتها les pilotes بداو يتقلقوا على خاطر بدات الدنيا تظلم وبدينا نفوتوا الوقت. ال podium annoncé 16h30, je pense احنا 16h30 مازلنا ما بديناش نلعبوا في ال finale. Alors اول موضوع صار بين عزابي ونويسر مش بيناتهم هما ك pilotes لا juste معناتها la fédération elle a annoncé من الاول اللي عزابي تعدى معناتها 8 place في ال finale ومن بعد elle a annoncé اللي نويسر هو يعوض عزابي على خاطرو جاو ex aequo في les points اما هو عنده le premier secteur خير donc نويسر يتعدى في بلاصه عزابي. Alors, by the way, معناتها نويسر franchement je te félicite par rapport les performances نتاعك بكرهبة vraiment تعب كي راها معناتها وكذا كي راوها وكل شيء تحس اللي هي تعب معناتها ماهيش سهله quand même و le fait اللي ترشحت لل qualification bravo quand même. نسيت باش نقولها في les points positifs. En tout cas نرجعوا لموضوعنا صارت شوشره. انا حبيت في الموضوع هذايا و déjà معناتها حكيت فيها directement غاديكا sur place. Le temps اللي نعملوا réclamation ما نعملوش réclamation لا مش توا ال réclamation au plus tard ما عادش بكري يلزمنا نقدموا je sais pas quoi الوقت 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 الوقت. OK خسرنا وقت ما لعبناش ما بديناش في ال finale. نويسر قاعد يستنى في الكرهبة هكايا و pilote يستنى وتعب و stress ومش عارف على روحه يهبط ما يهبطش فما réclamation ما فماش حتى معناتها على ال performance نتاعو ça va quand même jouer. انا قلت لهم شوف كيفاش لعبوهم الزوز هو باش يعمل réclamation عزابي y a pas de souci لعبوه لعبوا نويسر ومن بعد نعملوا معناتها un recheck نشوفوا شكون صحيح شكون غلط. كيما par exemple في الفار في الكره ما تجيش تعمل هكا تهز تسلل c'est bon تسلل قصينا على l'action وفات il se peut ماهوش متسلل خليه يكمل l'action للاخر يماركي ولا ما يماركيش ومن بعد ارجع للفار وشوف متسلل OK نفسخوه. غدوه par exemple كان عزابي عنده الحق في ال réclamation نتاعو ما ينجمش يكون عنده classement في ال finale على خاطر ما خليتوهش يلعب يضيع الوقت للناس الكل ويجي الليل ويوليو d'autres pilotes يلعبوا في الليل في des conditions مثلا توا كيما par exemple امير شوشان انا نرى فيه ما يرى في حتى شيء selon الفيديو donc c'est pas facile, c'est pas facile, ça altère en fait اللي باش يتعداو الكل مع بعضهم. Sur un autre point négatif اللي هو الساعه باش نجبدو فيه un point positif ومن بعد un point négatif. من الاول حسب معناتها les échos اللي جاوني ما كانتش فما des points de restauration المره هذيا ولاو فما 2 ولا 3 points de restauration et ça c'est un très bon début. تقعد فما un petit problème اللي هو les toilettes quel que soit les pilotes quel que soit معناتها لل public. Le public يجي معناتها باش يقعد من 10 نتاع الصباح حتى par exemple المره هذيا ل8 لا 7 ولا حاجه كيما هكا نتاع الليل. Donc imagine معناتها يا اما تمشي للطبيعه للناس اللي تنجم تمشي للطبيعه techniquement تسمح لهم انهم يمشيو للطبيعه والعباد اللي techniquement ما ينجموش يمشيو للطبيعه ما ينجموش يعملوا حتى شيء يقعدوا هكاك. Donc c'est un petit peu compliqué. J'ai eu l'occasion باش نحكي فيه الموضوع هذايا مع le président de la fédération وقال لي هو قاعد يحرك déjà باش يلقى ثنيه منين يجيبوا معناتها des toilettes publiques les toilettes اللي يتحركوا ويحطوهم معناتها à la disposition du public وهذايا معناتها كي خذاوها en considération و ils ont pré-shot معناتها الحكايه. زاد c'est sympa, même si معناتها هما ناقصين, c'est un point négatif, mais le fait اللي في بالهم بها وقاعدين يخدموا عليها وان شاء الله تخطف وتمشي صحيحه باش يلقاو شكون يكري لهم معناتها des toilettes publiques تولي vraiment un vrai point positif لل public, vu que توا ولا يخلص يلزمو un minimum de confort, يلقى وين ياكل وين يشرب وين يتصرف. في les points négatifs نحب نحكي لكم على ال polémique نتاع TikToker رفيق. وينك يا الغالي؟ شنو؟ ça va رفيق؟ رفيق شنو؟ العوايد. مش قادم بقضيه مصورني ومهبطني على تيك توك من غير ما حكيت معايا وتمشي توا بحذا الجرادان انت وصحابك. وسع بالك، وسع بالك، اهلا، وسع بالك. سيبوا، ما عادش وقت علينا، ما عادش وسع وقت علينا. بالك، علاش؟ والله ما عادش وقت علينا صاحبي. كل مرة تعمل لي هكا راك، وانت في كل مرة تعمل لي هكا راك. مش عاجبك ما تجيش. ميديا نحن هذه بس. ميديا، TikToker انت. اي شو المشكل؟ اي ميديا يتفرجوا فيك عباد. جرادان ما عادش. الجرادان. خلينا نخدم، اخرج خلينا نخدم، عايش خويا. يعجبكش كل مرة ذا عمل لي موضوع. شكون هذايا؟ شكون هو؟ سيدنا عاد خرجت. انه بالنسبة لي انا، وهذا راي، نعاود لك هذا راي، وكان حتى تطيح عليها الفيديو c'est pas grave، خذ مني كاني خوك الكبير. راهو وقت اللي يجيك مثلا un commissaire ويقول لك اي ولا يقول لك لا ولا ما تجيش منا ولا ما تجيش منا، راهو هو مسؤول على سلامتك. تسرفقك كرهبه يباصي هو، donc وقت اللي يقول لك تبعد c'est تبعد، وقت اللي يقول لك ما تجيش تقف هوني ما تجيش تقف هوني. باش تقول لي ليه في ال drift هما ياسر professionnels وما يغلطوش، سبحان ربي. معناتها رينا déjà, je sais plus هو 2017 2018 صاروا déjà des accidents في ال drift، كرهبه معناتها ضربت في المادة تعدات لل public، معناتها ما فماش، le risque zéro n'existe pas. Donc من فضلكم انا هكا هذا un petit message يقف في حدي انا، ونعاود نقول لكم معناتها je ne détiens pas la vérité absolue، نجم نكون غلط كيما نجم نكون صحيح. اجا نقعدوا ونحكيو كيما برشا عباد كلموني وقعدنا وحكينا وفسروا لي حاجات انا غلط فيهم وفسرت لهم حاجات هما غالطين فيها. Y a pas de problème، حتى حد ne détient la vérité absolue. كي يستدعاوك وانت ضيف تصرف كأنت ضيف واحترم العباد اللي استدعاوك. هذا انا شو نقول، هذا رايي. نمشيو sur un autre point négatif اللي هو streaming. Streaming قلت لي قبيليك فيه برشا des points positifs, oui فيه quelques petits points négatifs، خلينا نرجعوا لهم مع بعضنا. Alors بالنسبة لل streaming il a vraiment évolué في ال sens الباهي، يعطيكم الصحة و vous avez vraiment fait un travail énorme. ويلزمنا d'ailleurs معناتها c'est une obligation اللي كيف نراو حاجة معناتها elle évolue في ال sens الصحيح نقولوها، على خاطر زاده هذيك الحقيقة quoi. يقعد فما deux problématiques صغار streaming انا اللي ريتو على ال qualification وعلى ال finale. ناقصتنا كيما مثلا على اليسار اسم ال pilote، على اليمين نفس هكا نفس ال layer ولا فازة تعطينا par exemple qualification finale باش نفهموا احنا وين في streaming. توا انا par exemple كي تفرجت فيهم كنت حاضر المرة هذيا، فاهم شكون اللي يعمل وشنو هو وذاك معناتها وشنو هي ال manche و est-ce que qualification finale والفازات هذوك. Mais اللي يتفرج à distance نتصوروا ما ينجمش يفهم الفازات هذوما الكل، ما ينجمش يعرف احنا qualification ولا essai libre ولا finale. Donc peut-être كان نزيدو هكا فاز صغيرونه تفسر لنا احنا شنو هي ال partie اللي احنا فيها، ce serait je pense magnifique. Le deuxième petit point اللي هو négatif mais معناتها حكاية فارغة على خاطر معناتها on comprend اللي صارت هكا مع صغيرونه قبل ال finale، اللي هو في ال finale ما فماش اسامي les pilotes. Je pense اللي معناتها vu que ال PCFTA كان لاهي على الاخر ومعناتها و rush و stress والدنيا بدات تظلم وكل شيء، معناتها peut-être ما لقاوش الوقت باش يعطيوهم en fait اسامي les pilotes اللي ترشحوا باش يحضروا رواحهم على l'OBS ويحضروهم باش كي يهبط ال pilote يلعب يبدا اسمه موجود. ناقصه اما on comprend علاش، فما مواضيع وراها ماهيش هكاك، mais هكاك نجمو صاحبي هكا، فهمت كيفاش؟ Voilà. في ال dernier point حبيت لو كان par exemple سمعت انا bon سمعت اللي فما apparemment un changement في ال podium، un changement، نسيم تبدل ما عادش deuxième، ما فماش un post officiel يفسرنا علاش نسيم ما عادش في ال deuxième place. مثلا انا par exemple اليوم اذا ما نكلمش واحد فيكم ما نجمش نعرف، اما يلزمني نقعد زاده شوية détaché باش نعيش التجربة نتاع اذا ما عنديش معناتها اذا ما عنديش contact بال fédération كيفاش نجم نعمل باش ندبر المعلومة. ميسالش خلينا نزيدكم un dernier point اللي هو ماهوش un point négatif mais c'est un concours de circonstances. ال podium ولا في الظلام. Heureusement فما 4x4 طلعت فوق حاسيل وما طلعت الا ما مت. Merci beaucoup d'ailleurs، عاوني على الاخر باش نجمت طلعت وصورت من فوق ال 4x4. Mais heureusement، imagine كي ما جاش فما ال 4x4 والضوء هذاك، كيفاش نعملوا باش نعملوا un podium في الظلام؟ لازمنا خاطر نرجعوا لاصل الموضوع. Normalement ال podium 16h30، donc كي فتنا الوقت، الاضواء اللي دايرين apparemment ما همش في الكاريه نتاع ال parking نتاع كارتاج، وحتى لو كانهم في الكاريه، ال fédération نتصورها déjà قالت اللي هما باش يكملوا 16h30. Donc كي يوخروا، كيفاش نجموا معناتها on remédie à ce problème-là؟ نخموا فيها للمرة الجاية كيف تصير معناتها retard كي من هكايا. Est-ce que الكاريه المرة الجاية نتاع كارتاج تكون معناتها بك les lumières اللي موجودين الفوق هكاكا، au moins في صوره ما وخرنا نشعلوا les lumières، au moins les pilotes ما يتقلقوش، les photographes، l'image، les podiums، au moins معناتها هكايا تبدا فما نقولوا احنا معناتها de la visibilité minimale باش نجمو نفهموا. انا مثلا sur place الدنيا ça y est بدات تظلم، فما des pilotes لعبوا، ما نعرفش réellement شنو اللي عملوا. Voilà، هكا نكون وصلنا لاخر الفيديو هذايا avec toutes ces réactions. Merci beaucoup اللي تتبعوا فيا وتشجعوا فيا، و pas mal منكم معناتها كي تعرضوني تقولوا لي continue، vas-y vas-y vas-y. ما تتصوروش قداش معناتها تفرحني، تزيد تعطيني شحنه positive باش نزيد نقدم. Donc merci à vous، راهو كلنا نقدموا مع بعضنا وبلاش بيكم انا حتى شيء. N'hésitez pas, comme d'habitude, à me laisser vos avis en commentaire. N'hésitez pas à partager, à liker, à commenter. رايكم يهمني، وراني comme d'habitude, je ne détiens pas la vérité absolue. راني قاعد نخمم à haute voix معاكم. N'hésitez pas كي تراو حاجة مثلا غلطة باش تقولوا لي، هكاك نكبروا الناس الكل مع بعضنا dans le sens اللي on gagne plus de maturité ou plus de réflexion، ورايك وراي وراي الاخر ونلموهم مع بعضهم الكل ونحاولوا نعملوا حاجة مزيانة. Merci beaucoup اللي تفرجتوا. N'hésitez pas, comme d'habitude, à me suivre sur les réseaux qui s'affichent ici et à très très vite. تسلم.